السلام عليكم البنات الزينات الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شيلات اليوم ان شاء الله غادي نديرو لكم الكعك، تبعوا معايا مليح كيفاش غادي نديرو الكعك. جيبي بسينه تكون كبيرة شوية خاطر غادي ديري كعك بزاف. شوفوا شيلو راه زوج حبات ولا ثلاثة تاع تشي. ديري 5 بيضات حتى 6. البيض الثاني دفيه، ما تجيبيش من الفريجيدير بارد، تخرجيه بليلة قبل. انا درت 5 بيضات. شوفي عندك كاس ديري فيه السانوج، حبه طيبة والبسباس، مغرف سانوج، مغرف حبه طيبة، ومغرف بسباس. غسليهم، نقيهم قبل وغسليهم وديريهم في الماء، خليهم كيما هكا يطبخوا. عندك تستحقي في الكعك 2 كيسان ونص حليب، حليب تاع الشكاره normal. تحكمي هذاك النص كاس ديري فيه 2 مغارف خميره، بهذه درت 2 مغارف خميره، ها هي بينا وخليتها. ايوا 2 كيسان الاخرين راهم بجهة، 2 كيسان ونص حليب، النص ديري فيه 2 مغارف خميره تاع الخبز وخليها هنايا في الحليب تطلب لك. غادي نديرو شوية ملح، 3 كيسان سكر، كيسان من هادو ديري 3 كيسان سكر normal. الا كانت التشينه حامضه بزاف زيدي غير شوية سكر، 3 كيسان وشوية. اذا كانت التشينه حلوة ديري 3 نيشان. ها 3. عندك 3 لافاي. زوج، ثلاثة. تقدري ديري 5 حتى 6 بيضات. الكاس نفسه غادي ندير 2 كيسان حليب دافي، دفيه الحليب ماشي تفيضيه، دفيه. ها كاس، ها زوج. والنص راني درت فيه الخماره، الخماره مازال نسحقوها. هذا ماهوش خبز الحلو، هذا الكعك تاع الصح. واش الخبز الحلو هذاك اللي يتباع ديري فيه الحليب والسكر وتقولي راني درت كعك، هذه غوصير الكعك تاع الصح، يخرج لك طالع وشباب ويقطع لك عندها الخاصة، يقطع لك حتى ل 45 حبه، 46. كلشي اللي يكون دافي، كلشي تخرجيه برا، الماء زهر التشين اللي كلشي خرجيه برا. مازال ما خلطتش، راني عاد نوريكم، عاد شوية. زوج مغارف ليم، زوج مغارف عصير تاع ليم. لو بغيتي ديري الكشور تاع الليم تاني معليش. شوف شحال درت. هاني عصرت شي. ماشي شرط ديري كاس، انتي عصري زوج حبات ديريهم ولا ثلاثة ولا ديري واش كاع، خلي منهم شوية. هاي الخمارة اللي قلت لكم درتها في الحليب غادي نفرشوها. زوج مغارف خمارة في نص كاس حليب، كيما دروك استهلكنا الحليب زوج كيسان ونص. وخليه يمشي. هذه الفرينة مشريه، ما تخدموش بالفرينه تاع الدار. غربليها، غربلي حساب زوج، غربلي حساب شكاره ونص حتى لزوج، تقدي تغربلي زوج normal وتخلي فيها خاطر تستهلكي 3 كيلو. عينك هي مزيانه، غربلي زوج وخلي الثالثة. هاي الخمارة زوج خمارة. خدمي بنوارة لك باغا الحاجة تخرج لك مليحة، كاطو ولا بسكوتة خدمي بنوارة. ها ديري حبة في الوسط، فرغي الصوالح في الوسط. قدر في الدار اللي تكوني تخدمي فيها شعلي فيها الدار. انا نشعل 16 وتسمعوا فيه، نشعل 16 وقاعدة نخدم. علاه ما درتش الزيت والاخر والزبده؟ خاطر الزيت والزبده هما اللي ما يخلوش يطلع. غادي نديرو صول، الزيت والزبده هما اللي ما يخلوكش خمارة تتفاعل، على بها ما يطلعلكش. هذا هو السر اللي بغيت نعطيه لك. كي تاني دخلي الخماره مع دوك الصوالح تاع العجينة، من بعد عاد زيدي الزيت ولا غادي يجي تحفة. شا هو في ال stockage، عسي روحك ما يليقش يطول، قعد لك 15 يوم 20 يوم، بصح ما تديريش فيه حاجة تاع الاخر. دوك من بعد نفهمك على البال، دوك ندوي في الكعك من بعد نفهمك كيفاش ديري وتدسيه كل حاجة وكيفاش تدسيها، ماشي تتعبي عليها وتضيعي فيها الصوالح وبالتالي تدسيها تضيعيها كيما المقروط تروحي ديري في باسينه ولا القريوش ولا ما يجوش في الباسينه، هادو يجوا في الكسكاس، يجوا في طاجين تاع حديد، يجوا ديروا شي حاجة بقلاوه كاع هادو تاع الزيت مقرمشين، هادو ما يجوش في النيلو. الكعك واه ديري في البلاستيك، بصح دوك نخبرك هذا ماهوش كيما الكعك normal اللي ديري في البلاستيك وتخليه، نخبرك كيفاش ديري اختي. طيبة هادو قلت لكم البسباس، مغرف بسباس، ماشي مغرف من مغرف تاع ماكله، مغرف بسباس ومغرف، ها هو البسباس راكم تعرفوه، مغرف حبه طيبة اللي هي حبه الحلاوة، مغرف سانوج. غادي تفرغيهم كاع بيهم بالماء تاعهم. ها هو الا كانت المشتى كيما انا نخدم فيه دروك، درتي الدار تاعك وخليه غير تدفى، ماشي تقربي له النار كاع تقربيها له حتى يطيب، لا شوية، المهم الدار تكون دافيه باش يطلع لك ويصدق، خاطر كي تضيع فيه الصوالح ولا تخرجيه. غير تشيمو الحبة الطيبة والسانوج، الصوالح الشابة غادي تجي ريحته وبنتها علام. راني نوصي ونعاود، ما ديريش الزيت والدهان في البديه مع الخماره، خلي الخماره تتفاعل غاية. شفتوا خليناها تفاعلت مع داك السائل، ودرناها هنا ثاني شوية تتفاعل. هذه نص رطل صول دايبه، انا نخدم غير بصول. نجمي ديري مارغرين واحدة اخرى، ذوبيها وديري. دايما نخليهم التسواله الزيت نص رطل صول ذوبتها ودرتها فيها. شوفي الله يدير كيفاه تشين والحبه الطيبة في وسطها. ديري داك الكعك سييه مادام التشينه كاينه، وردي لي الخبر. الا كانت التشينه حامضه زيدي شوية سكر، غير واحد زوج مغارف زيديهم على دوك الكيسان ولا. يلا هاي بيت بابا الكعك تخرجه كيما غادي نوريه لكم. خاصك تتبعي من الاول للثاني، تفوتيش les étapes تقولي راه ما خرجليش نعوم، قالت ما خرجليش الكعك تاع نعوم، لا خرج لك بلا عمار. عمي الشيلات مالكم، ها تفاعلوا تفاعلوا، مالكم تفرجوا تهربوا، تفاعلوا جمجموا ليو. حق ماني ندير لكم في الكعكه، donc ما ندير لكمش الروينه. كاين الزيت. دوك تجيب لك قارع، دوك تجيب لك حليبه. هي هنا بدات تزيدي الفاري. هذا التشين اللي قلت لك عقبيه بشوية، راني درت غير زوج حبات، درت شوية كاس في البديه ودركا راني نزيد. داي هو تدي الكبير هو ولا المعصر، فمن الاحسن ديري هو خير باش تجيك خدمتك شابه. المعصر ثاني شوية يبس لك. شي تشوفي العجينة تلصق تقعدي غير تزيدي في الفارينه حتى تصمطيها، لا ديريها غير في التشين وتسلكي في يدك. راه عاد يابسة العجينة مزال، خاصني نزيد لها الدليك والتشين حتى تطلق. تخليش العجينة يابسة طريها. مليح فيها غاية، مازال ما درتهاش، انا عاد نزيدها شوية. تقرصيها خليها تريح، حطيها كيما هكا خليها تريح، قسميها على زوج خليها تريح، روحي ضربي دوره هكا ربع ساعة نص ساعة ورجعيها. ابداي تقرصي، كي تقرصيها وتكمليها خليها تطلع غاية. يعني قلت لك الطلوع على حساب الصوالح اللي كي دايرتهم هنا دافيين ولا، وعلى حساب الدار تاعي. خطرات ساعتين، زوج سوايع، ساعة ونص، 3 سوايع، تلحق لك حتى الربعة. تي تشوفيها تبان تبان تطلع تنفخ وتبان. دوك من بعد نوريك كيفاش يطلع ثاني باش تعرفيه يطلع. دوك في الطياب نوريك باش تعرفيه لا طلع ولا لا. كي ديري له البيض ما ديريهش direct في الكوشة، خليه شوية واحد 10 دقائق ولا نتيا دهناته بالبيض، حطيه كيما نقولوا فوق الكوشة، كوشة شاعله لتحت انت كي دايرته الفوق وكي دهناته بالبيض، خاطش البيض يهبطه يكون طالع والبيض يهبطه، الا تخليه مورا البيض شوية ومن بعد عاد ديريه البيض. ها هو مقسمته على زوج، دايرته طرفين، خليه يريح 10 دقائق ولا ونرجع له. خلي العجينة تريح شوية. وبداي تقرصي، طري العجينة وتخليها يابسة. اذا جاتك يابسة زيدي عليها شوية ما دافي وعركيها مليح. ها هو البنات الكعك تاعنا كيفاش خرج، شفتوا كي راه طالع الله يبارك. شوف كي راه طالع حتى الثقبه هذيك اللي حليناها بال bouchon تبلعت وخفيف، حابة ترديها خفيفة زوقي بالجنجلان ولا بالسانوج ولا كيما تبغي. هذه ثاني انا مقطعينها كيما هاك. شوف كي راه قطن من الداخل. انتي ما تروحيش ديري plat عمرية نيشان، ديري غير حبه سيها، لقيتيه طالع طيبي، لقيتيها مازال خليه حتى يطلع. هي البنات تفاعلوا، جمجمولي، كومونتولي، وان شاء الله غادي ندير لكم الروينه.